السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم إبراهيم من قناة إبراهيم زيتكس. طبعا اليوم جايب لكم تشكيلة هذا المكان الثلجي، القمة المتجمدة، وجايب لكم التشكيلة حقتها. طبعا هذه كلها تشكيلتها. نلعب كذا معكم. الجزء الثاني اللي قلت لكم عنه في عقاريو راح انزله ان شاء الله. تشكيل ونلعب جيم ثاني. ان شاء الله بعدين بطبق خط اللحظة وكذا. انا بطبق
يخربها. يلا يا رب تكسر، يلا يا خطة مرة وبينزل مالكم والله. اوكي فتحت المكان وبس. ان شاء الله ذي الحلقة